يا طرابلس يا سماحة الدوارة، على خاطرك باتوا العيون سهرة. يا بايع في ناسك، يا مبيضة يلي بياض لباسك، ورصاص راسي اللي في تالي راسك، لكيدك ان شاء الله ما يتم نهارك. مس عليكم بالخير، ومسي بالخير على كل مشاهدين قناة ليبيا البانوراما، وربي يتقبل مني ومنكم إن شاء الله، ونرحب بكم في حلقة جديدة من برنامجكم عروس البحر. في عروس البحر طرابلس نعرفنا بلبسنا الطرابلسي اللي كان متمثل في بعض الملابس اللي كانت معروفة في الصيف وفي الشتاء، وللأسف ضاع منها اللبس هداي، لأن احنا تعودنا أن نصدره كل فرحة عندنا من هنا ونستورده في مكانها حزن. احنا اللي صدرنا كات الملف، احنا اللي صدرنا اللاجع، احنا اللي صدرنا السكاروتة واستوردنا في مكانها جبة طويلة اللي هي الأصل ما كانش لينا احنا. احنا اللي صدرنا فرشيتنا وصدرنا الردي متاعنا وصدرنا حوالينا من الوردوات الكركدو وحولي الحصيرة، واستوردنا في مكانها عباية سودة. احنا اللي صدرنا كل شيء جميل ونستورده فيه، ولهذا نبو نردو لهذا اليوم اللي قعدنا نلبسه فيه إلا في المناسبات، وقاعدين ما نعرفوش حتى نلبسوه، لأن اللبس الصيفي لي وقته واللبس الشتوي لي وقته، وحنتكلموا عليه زي اللاجة أمتى تلتبس، والبدعية اللي بتدعوها ناس طرابلس وسموها بدعية لأن هي كانت في الأصل زبون وقصوا لها الكمام متاعها وعطت الشكل هذا الصيفي، والبسكل والطاقية متاع الصوف عمرها ما كانت تلتبس في الصيف، كانت لبسة شتوية وكانوا يلبسوا في البسكل إلا في الشتاء. وتكلم عليه أحمد الحريري لما قال رصاح بالبسكل حليلي منا ساحر نسيه والناس يحكوا عنا. رصاح بالبسكل حليلي منا ساحر نسيه والناس يحكوا عنا. جابوا سريبة سحار للنسوان قالوا عيبة، حجر المس ندرقا في جيبة، لباس كاط الملف زيد الصنة، والعطر غالي من بعيد يجيبه، مشكوك يوم يحوز دار في جنة. لبسة زادة حلاوة المظهر وحد ريادادة، كاط الملف والحولية حرير زيادة، ملفوف زي تمثال قرطة جنة، جيبة طريق السوق زي العادة، الرياس والصناع عرفوا فنة. وفي الصيف يبدأ خواجة يدير معرق على فرم لا لا لاجة، وبلغة خفيفة تقول غير مهراجة، لبس الطرابلسي وشنة ورنة، نشتي ينحط في السماجة، والصيف لبسه مع الطراطة الحنة. الفرم لا بالقصة كستيك فيه الخرج واخد حصة، وصارت عليه ألف قصة وقصة، على لسان زمزامة تربى وغنى، وخاتم ذهب أحمر يللش فصة، في الصبع يدوخ من بعيد الحنة. وسروال تك حزامة مطروز واصل عند حد قدامه، وفوق الأناقة زيد طول القامة، وغير كيف تبو الغالية تتهنى، سحرها بحلو لطافته وكلامه، ولبسه وخطواته مصيبة وغنة. وصلت روما صوير لبسه وظلطة وهدومة، يدين قسطة مدايني مخدومة، في طرابلس أم القلب محنة، حاكت ونكشت فن ربي يدومه، يشهد على التاريخ غاي عنا. وزي ما وعدناكم في نهاية كل حلقة إن شاء الله حتكون عندكم 12 بقالة، على كل شهر حتكون في بقالة حتسمعوها إن شاء الله مع نهاية البرنامج. وتو ما فيش إلا ننهي معاكم الحلقة بالكلام الحلو اللي كان يقول فيه أحمد الحريري، إن شاء الله ما هناك غير الود، وإن شاء الله ما يغيب عنا حد، وإن شاء الله يم المياه مسماح، لا موجعة ولا فراغ ولا صد. السلام عليكم. نتمنى نشوفك وين ما تكون، وما نحبش غيرك في هالكون، انت غالي وعلي متهون، قلبي حبك وعليك ذو محنون، يعني عشقتك والعشق جنون، واني على عهدي طول عمري ما نخون. تحت الدالية لقيته ولقاني، وصار غلاه في قلبي حقاني، يا ربي يا عالم بحالي، انصف محبتنا وليخش بيننا عدو ولوالي.
طمن قدام حوش نشاه الشاه عليه، أمه تقول أحفظه وأخته تقول نجيه، وين نقول يا الله لمش ملي بيه. لو كان بتمني كل عين تاخذ منها، منينها بالمكاثير تصبر على ما عطاها. الغالي قمر ديما يضوي علي، وين الشمس اللي تشرق في الصبح وتغيب في العشية، يا رب سهل عليه وعلي. اسمك أحمد يا ظريف القد، انت اللي تنعشق وانت اللي تنحب، وانت هواك مدفون في القلب. توضيت وصليت ركعتين بالنية، ودعيت وطلبت خير البرية، ورقدت راضية مرضية، قريت في منامي بشرة هنية، نيات صغار بشموع على يدين بيا، وقالوا لي يا لله حاجتك مقضية، المكتوب جاي لعندك يرضي. طقيت على باب الجنان وشعلت قنديلي، ورق النوار طاحوا برشت له منديلي، وطلبت من مولاي اللي في بالي يعطيني. طقيت على باب جنان بيصاري، فتح لي من نبيه بقفطان جنزاري، سألتني عن حالي وأحوالي، قلتلها عدي رجب وشعبان، وبعد رمضان بإذن الله عروسة في داري. صبرت وصبرت لين ولفت، وصار الصبر سلاحي، وجريت وشقيت وشفت، وقهرني الزمان وطال صباحي، وكلت أمري لله وطلبت يفرج علي ويضوي مصباحي. يلا خير قدابلة، كانك على الزين راهو يفكر فيك، وكانك على القسم ربي ما يتخلى عليك، وكانك على هني ربي يهنيك، أعطي حكامك لله وارفع يديك. نوذوا يا نايمين، نات السلطان جايين، فيهم واحدة زين تزينين، تعشق الحواجب والعين. سمحت الدوارة على خاطرك باتوا العيون سهرة، يا بايع في ناسك يا مبيضة يلي بياض الباسك، ورصاص راسي اللي في ديلي راسك، لكيدك ان شاء الله.